ثقافة بلا حدود. تعرف معنا على العالم الذي نعيش فيه. مرحبا بكم في فيديو جديد من قناة ثقافة بلا حدود. القطط حيوانات لطيفة وتعد أكثر الحيوانات ألفة، فهي إحدى الحيوانات التي شرع الإسلام تربيتها. تعالوا لنرى سويا بعض الإشارات التي ترغب القطط منا في الانتباه إليها، ولكن قبل مشاهدة الفيديو ادعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. من الأمثلة في ديننا الحنيف على معاملة القطط، يذكر أنه كان هناك قطة يحبها النبي صلى الله عليه وسلم للغاية، وفي يوم من الأيام بينما يجلس النبي صلى الله عليه وسلم وجد القطة غارقة في النوم على طرف عباءته. لم يرغب النبي صلى الله عليه وسلم أن يوقظها، وفضل أن يقطع الجزء الذي تنام عليه القطة من عباءته. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: دخلت امرأة النار في هرة حبستها، فلا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. ومن فوائد القطط إبعاد الفئران عن المنزل، لذلك فإن أذية حيوان بذلك القدر من الفائدة يعد إثما كبيرا. فإذا اقتربت القطط منكم فلا تنهروها، فربما يكون ذلك محاولة منها لإخباركم بشيء ما. فهل تعلمون ما الرسالة التي تحملها إليكم تلك القطط؟